بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. هكذا جاء ختام ما ذكر الله من آيات الصيام بعد بيان أصول أحكامه، فبلوغ مناسبات الفضل وإدراك أوقات الشرف نعمة من الله ومنحة عظيمة، ونحن على مشارف نهاية هذا الشهر المبارك. ينبغي للمسلم أن يكون خاتما له بالخير، متزودا بالعمل مكثرا منه. وتعلم أخي الكريم، أخي المبارك، أن من المقرر في الشريعة أن الأعمال بالخواتيم، فمن أحسن الختام كان هذا حكم عمله. وقد صح في الحديث: إنما الأعمال كالوعاء، فإذا طاب أسفله طاب أعلاه، وإذا فسد أسفله فسد أعلاه. فالموفق أيها الإخوة من يجعل ختام شهره على خير، فيكون له حكمه ويكون له فضله. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك وبالعتق من نيرانك يا حي يا قيوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.